لله شرفونا. الحمد لله كنا المرة الاولى، يعني كانت بداية متعثره امام منتخب اليابان، مرة ثم منتخب البرتغالي. الحمد لله رجعنا الثقة ديالنا ضد المنتخب الكادالوني الحمد لله. من بعد اليوم يعني كما كتشوف، يعني المقابلة كانت شوية صعيبه، صعيبة بزاف مع ضد المنتخب الامريكي، خاصة هما كيلعبوا يعني ببنيه، عندهم بنيه قويه، والحمد لله توفقنا عليهم في اخر المطاف، خاصة في ضربه جزاء. والحمد لله ديما المغرب، وان شاء الله وديما المغرب. وان شاء الله غنمشيو، ان شاء الله نحاولوا ما امكن نمشيو في البطولة الى ابعد ما امكن. كنبغيو نشكروا جميع الجمهور اللي جا اليوم، وتحياتنا وديما مغرب. وحنا خويا كنفرحوا ملي كيلعب عندنا المنتخب، والحمد لله. والكلمة عندنا الرجاله. احنا فرحانين اليوم بالتأهل ديال المنتخب المغربي ديالنا، وحنا كنا واثقين من المنتخب ديالنا غادي يتكاليفا ان شاء الله، وديما مغرب. ديما مغرب، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. هذا الماتش هذا الحمد لله، هذا الماتش ربحناه، مازال الماتشات الجايين، واخا داك الظلم التحكيمي. وليداتنا تبارك الله كانوا في مستوى جدا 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 جدا، وديما طنجة. يلا مبروك علينا احنا كمغاربه كاملين وتحية من هنا. كنشكروا القناة العربية على هذه الاستضافه، وفزنا على المنتخب الامريكي بجميع الفئات السنيه. ان شاء الله غنقولوا الكلمة ديالنا في المغرب في هاد كاس العالم، غنديروا الكلمة ديالنا، وديما رجا. اول حاجة تنبغيو نشكروا المنتخب الوطني على هاد الروح القتالية اللي قدموا اليوم. مقابله ما كانت سهلة بحكم التجربة ديال الفريق الخصم المنتخب الامريكي اللي عنده لاعيبه تبارك الله تيتميزوا بالعطاء الذهني. المقابلة ديال المنتخب الوطني الحمد لله احسن حاجة فيها هي الانتصار. تنتمناو نفس العطاء ونفس التجربه، وتنتمناو من الجماهير المغربية تبقى تساند هذا المنتخب لانه مازال شباب، وان شاء الله المنتخب الوطني غادي يفوز بهذا اللقب وغادي نهديو جميع الفرحة ان شاء الله للجماهير المغربية. كنشكروا اولا المنتخب المغربي اللي قدم واحد القتالية قوية داخل الميدان ضد المنتخب الامريكي اللي ما كانش ضعيف، وتا هو قدم مباراة قويه، لكن اقولها بكل صراحه، سنبقى عقده امريكا في كل النسخ. الان الذي لعبنا معها كل النسخ، الحمد لله قمنا بالفوز. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، كنهنئوا الشعب المغربي على هذا الفوز الكبير، وش غنقول لكم، ما شاء الله، حنا مع هاد الوليدات الصغار، ان شاء الله الرحمن الرحيم كنامنوا بالقدرات ديالهم. كانت البداية ماشي تما، ولكن ان شاء الله ثقين فيهم، غادي يدوزوا الادوار اللي غادي تفاجئ كل العالم باذن الله. وكنشكروا قطر على التنظيم الجميل ديالها، تبارك الله عليكم وشكرا، وديما مغرب.